السلام عليكم. كي دايرين بخير؟ صحة لاباس هانين. هنا عندنا 61 مترو، هذه السفلية هذه، واللي غنصورو لكم دابا فيها 71 مترو سفلية، فيها جوج بيوت، الصالون، الحمام، لاكور. يا بسم الله توكلنا على الله. ديما غنمشيو على اليمين، غنمشيو على اليمين، عندنا الحمام. نخرجوا من الحمام، عندنا البيوت النعاس. هذا ديال الوليدات، فيه 3 متر ونص على جوج. بيت نعاس بالبلاكار، هذا كضرب فيه الشميشه ديال العشيه. الشميشه هي داخله دايره دابا، الشميشه تقريبا قيلا واحد ثلث ساعه غتدخل الشميشه لداخل. هذا بلاكار كبير، 71 مترو. هذه الثمن ديالها 43 مليون، وقابل للتفاوض، التفاوض ما بين 5000 درهم ل 10000 درهم. اون فاس معنا بلاص ماكينه الصابون الفران، اون فاس معنا بلاصه البوطه هي هذه. بلاصه البوطه كنحيدوها الطاجيره هذه. وهنا اون فاس معنا بلاصه ماكينه الصابون، عفوا بلاصه الثلاجه. هنا عندنا لاكور فيه 4 متر ونص على 4 متر ونص. بلاص معنا بلاص شوفو، هذه فيها 71 متر. الصالون فيه 2 متر وقال 20 على 5 متر ونص. والسلام عليكم.